السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هنكمل مع بعض الجزء الثاني من شابتر 16 بعنوان Basic Model of the Determination of GDP in the Short Term. كنا وقفنا في الجزء الأول عند سلايد رقم 17. بنتكلم هنا على ال Calculating of Average and Marginal Propensity to Consume. إزاي إن إحنا هنقدر نحسب ال Average propensity to consume والmarginal propensity to consume. على افتراض ان انا مديلك الديسبوزال انكم ده اللي هو الانكم مطروح منه التاكسز او الضرائب، ومديلك الديزايرد consumption وطالب منك الافريج propensity to consume والmarginal propensity to consume. طيب ببساطة كده الافريج propensity to consume هي فكرة ان انا بقسم الكونسامشن او الديزايرد consumption على ال YD أو disposal income. طبعا 100 على صفر فهي تديني حاجة غير معرفة، فأول واحدة مش هنقدر إن إحنا نجيبها. تاني واحدة 180 على 100 هتديني 1.8. دي مش 1800 يا جماعة، دي 1.8، 1.8. التانية 420 على 400 هتديني 1.05، وهكذا لحد الآخر. ده بالنسبة للأفريج propensity to consume. طيب عشان أجيب المارجنال propensity to consume هعمل حاجة اسمها change in YD، التغير اللي حصل في ال YD أو ال disposal income. فين ال disposal income اللي هو رقم واحد ده؟ 100 ناقص 0 هتديني 100، 400 ناقص 100 هتديني 300، وهكذا لحد الآخر. هيتبقى لي إن أنا أجيب برضو حاجة اسمها ال change in C أو التغير في الconsumption. ده ال desired consumption، 180 ناقص 100 تديني 80، 420 ناقص 180 تديني 240، وهكذا لحد الآخر. آخر خطوة خالص اللي هي marginal propensity to consume. واحنا كنا اتفقنا مع بعض إن أي كلمة marginal معناها change على change أو تغير على تغير. إذا marginal propensity to consume من اسمها كده consume يعني consumption، يبقى التغير في الكونسومشن على التغير في الديسبوزال انكم. ادي التغير في الكونسومشن 80 على 100 تديني 8/10، 240 على 300 تديني 8/10. لاحظ هنا ان المارجنال propensity to consume مديني دايما رقم ثابت اللي هو 8/10. اذا من خلال الجدول اللي احنا شايفينه ده نقدر نحسب ال average propensity to consume plus marginal propensity to consume لو انا مديلك بس ال disposal income وال desired consumption. ده جراف بيوضح لي ال consumption وال saving function. لو نلاحظ في الشكل اللي على الشمال ده، الكيرف ده بيمثل ال desired او real disposal income اللي هو بادئ من الزيرو او ال 45 درجة، وال desired consumption expenditure. لو نلاحظ هنا هنلاقي ان ال desired consumption expenditure مش بادي من الصفر، لان مفيش حد يقدر ان هو ما يستهلكش حاجة في يومه حتى لو الدخل بتاعه زيرو. يعني لو حد ما بيشتغلش خالص هو لازم يعمل عملية استهلاك او consumption عشان يقدر يعيش. اذا لازم وانا برسم الكيرف او اللاين بتاع الكونسومشن لازم ما ابتديش من نقطة الصفر، لا لازم اطلع شوية. طب ده فيما يخص الكونسومشن فانكشن. هندخل على دالة السيفنج او دالة الادخار. لاحظ ان هي بادئة من تحت الصفر. ليه هنا بادئة من تحت الصفر؟ لان عند الدخل صفر انا كده كده هعمل كونسومشن زي ما احنا يعني افترضنا مع بعض او قلنا. اذا انا الفلوس دي اكيد هاخدها من حد، اذا انا هستلفها. هنا هيكون عندي الادخار بتاعي هنا بالماينس. انا مش بعمل ادخار بقى، ده انا بستلف. اذا عليا فلوس هتكون هنا بماينس 100. طيب مديني هنا الكونسامشن والسيفل سكيدول. ادي ده الديسبوزال انكم من صفر لحد 4000، وده الديزايرد كونسامشن. لو انا الدخل بتاعي صفر
انا هستهلك ب 100. لو انا الدخل بتاعي المتاح 100 هستهلك ب 180. لو الدخل المتاح بتاعي ب 400 هستهلك ب 420 وهكذا لحد الاخر. طيب ده جميل. الديزايرد سيفنج. الديزايرد سيفنج هنا الادخار اللي المفروض انا هعمله. لو الانكم بتاعي او الديسبوزال انكم بتاعي بصفر فانا هعمل ادخار بماينس 100. طيب نلاحظ هنا عند ال 500. 500 ده معناه ايه؟ معناه الدخل بتاعي هو الاستهلاك بتاعي. انا مش بستلف ومش بسلف يعني، او انا مش بتدخل، الجاي على قد اللي رايح زي ما بيقول. طيب من اول 1000 هنا هنلاحظ ان الانكم بتاعي زياده عن الاستهلاك بتاعي، انا هنا بعمل سيفنج ب بلس 100. جميل. طيب لاحظ برضو ان في علاقه طرديه ما بين الديسبوزال انكم والديزايرد سيفنج. كل لما الانكم بتاعي بيزيد كل لما الادخار بتاعي بيزيد. كمان في علاقه طرديه ما بين الديسبوزال انكم والديزايرد كونسومشن. كل لما الانكم بتاعي بيزيد او الدخل بتاعي بيزيد كل لما الديزايرد كونسومشن او استهلاكي بيزيد. هتلاقيه بقى بيشرح الكلام اللي احنا لسه قايلينه. Both consumption and saving rise as disposable income rise. يعني كل من الادخار والاستهلاك بيزيدوا لما الديسبوزال انكم بيزيد. اللاين سي او الكيرف بتاع سي ده بيمثل الديزايرد كونسومشن للديسبوزال انكم. الاسلوب بقى او الميل بتاع الكونسومشن ده اللي احنا بنقول عليه المارجنال propensity to consume. طيب saving is all disposable income that is not spent in consumption. هنا بيبدأ يعرف لي السيفنج وبيقول لي ان السيفنج او عملية الادخار دي هي عبارة عن الديسبوزال انكم او الدخل بتاعي المتاح اللي انا مش بعمل فيه عملية انفاق او عملية استهلاك consumption. في طبعا علاقة there is a relationship between disposable income and desired saving، ودي اللي بيمثلها اللاين اس. ده بيشرح الفانكشنز او الجرافز اللي احنا كنا لسه جايبينها من شويه. السلوب طبعا بتاع السيفنج هو المارجنال بروبنسيتي تو سيف. اذا السلوب بتاع الكونسومشن هو المارجنال بروبنسيتي تو كونسيوم. اما المارجنال بتاع السيفنج او الميل بتاع السيفنج هو المارجنال بروبنسيتي تو سيفنج او الام بي اس. Any given amount of disposable income must be accounted for by consumption plus saving. يعني أي كمية من ال disposable income هي هتروح في حتة من الاتنين، يا إما consumption يا إما saving. هنا برضو بيقول لي ال aggregate spending function in a closed economy with no government. خلينا فاكرين ان احنا في شابتر 16 بنتكلم على closed economy. يعني ايه closed economy؟ يعني مش بندخل الاكستيريور سيكتور او الصادرات والواردات بتاعتنا في الفانكشن. انا بنتكلم بس على consumption وعلى investment، وكمان مش مدخلين الحكومه او الجفرمنت في الداله بتاعتنا اللي احنا شغالين عليها او الموديل. مدين الجي دي بي من 100 لحد 4000. الديزايرد كونسومشن هنا هيبدا يديني الداله بتاعه الديزايرد كونسومشن، يديني سي ايكوال 100 بلس 8 من 10 هو. طيب ال 100 دي عباره عن ايه؟ ال 100 دي ثابت. يعني لو الدخل او الجي دي بي بصفر احنا كدوله هنستهلك ال 100 دي. تمام؟ طب جابها كده ازاي؟ ادي مديني ال 100 بلس 8 من 10 في الواي اللي هي 100 تديني 80. اذا 100 زائد 80 تديني 180. جميل. الديزايرد انفستمنت سبيندنج مديني الاي، وهنا الاي بنعتبرها ثابته ب 250 هتفضل معانا على طول من يعني الاول لحد الاخر. الاي او الانفستمنت هتكون ثابت ب 250، وده طبعا للتبسيط في النموذج بتاعنا لان احنا لسه بادئين نعرف يعني ايه ماكرو ايكونومي. ادي الديزايرد اجريجيت سبيندنج
عشان نجيب بقى الاجريجيت سبيندنج او الانفاق الكلي بنجمع الكونسومشن الاستهلاك والانفستمنت. ادي الاستهلاك بتاعنا ب 180 والانفستمنت ب 250، سو ذا ايكوال 430. لو جمعت برضو 420 بلس 250 هيديني ناتج 670 وهكذا لحد الاخر. ده الجراف او الفانكشن بتاع الاجريجيت اكسبنديتشر. ادي AE اختصار الاجريجيت اكسبنديتشر. طبعا بادئه برضو مش من الصفر، بادئه مش من الصفر. The aggregate expenditure function relates total desired expenditure to national income. طبعا في علاقة ما بين ال aggregate expenditure وال national income. في علاقة ما بين الاستهلاك الكلي والدخل القومي. Here is desired expenditure is the sum of desired consumption and desired investment. طبعا قلنا ان desired expenditure او الانفاق الكلي هو عباره عن مجموع كل من الكونسومشن او الاستهلاك بلس desired investment والانفستمنت اللي هو الاستثمار. مديني الجي دي بي برضو. احنا بقى هنحدد determination of equilibrium. امتى اقول احنا عند نقطه التوازن. ادي هنا الجي دي بي والديزايرد اجريجيت سبيندنج 100 430 400 670. يعني ايه الكلام ده؟ يعني الناشونال انكم بتاعنا او الدخل بتاعنا 400 واحنا بنستهلك 670. اذا هنا في عجز. تمام. نوصل كده لحد 1750. الدخل بتاعنا 1750 والانفاق بتاعنا 1750. اذا انا عند نقطه التوازن الاكليبريم بوينت. طيب اقل من كده بيقول لي بيعمل بريشر اون واي تو رايز. يعني بيعمل ضغط على الواي اللي هو الانكم بتاعنا عشان نزوده، عشان ما يبقاش عندنا عجز. واعلى من كده بيعمل بريشر اون واي تو فول، ان هو يقلل الانكم للاكليبريم. ولكن دي غالبا مش بتحصل. يعني كل البلاد فيها بيكون دايما عجز. الانفاق بتاع البلاد بيكون اقل من الدخل بتاعها طبعا. مديني الاجريجيت اكسبنديتشر فانكشن والسيفنج فانكشن، نفس الفكره اللي احنا اشتغلنا عليها من شويه، ولكن هنا احنا عايزين نحدد الاكليبريم بوينت. طيب الاكليبريم بوينت هنا امتى؟ في الداله بتاعت الاجريجيت اكسبنديتشر لما الاجريجيت اكسبنديتشر يساوي الدخل. ادي الدخل بتاعنا وادي الاجريجيت اكسبنديتشر. في النقطه دي حصل توازن اللي هي اي زيرو. هنا كان الريال ناشونال انكم كانت 1750 والديزايرد اجريجيت اكسبنديتشر كان ب 1750. برضو بالنسبه للسيفنج قلنا لما يكون السيفنج او الادخار ايكوال الانفستمنت، معناها ان كل الادخار اللي احنا بنعمله رايح في استثمار. يعني احنا مش بنعمل ادخار بس مجرد ان احنا بنعين الفلوس ومش بنعمل بيها اي حاجه، لا احنا بناخد الفلوس دي نعيد تشغيلها في ايه؟ في انفستمنت، في استثمار. لما الاثنين يعادلوا بعض هنا بقول عليها البوينت اوف اكليبريم او نقطه التوازن. هيبدا بقى يشرح الكلام اللي احنا لسه قايلينه. الجي دي بي ان equilibrium where aggregate desired expenditure AE equal national output. يعني الجي دي بي في حاله التوازن لما يكون الاجريجيت desired expenditure لازم يساوي الناشونال اوتبوت او الدخل القومي. In the figure equilibrium GDP occurs at E0 where aggregate expenditure intersect عند ال 45 degree line. ال 45 degree line ده على طول كده وانا مغمض ده بيمثل الخط بتاع الدخل اللي بادئ من الزيرو الى ما لا نهايه. اما الاجريجيت اكسبنديتشر لو نفتكر هتلاقيه بادئ من فوق الزيرو. اذا منطقه الكليبيوم او التوازن لما الخط بتاع ال 45 درجه هو بيبقى يعني واخد زاويه 45 درجه، فعشان كده بنقول عليه the 45 degree line.
ده بيمثل الخط بتاع الناشونال انكم اللي هو الدخل القومي. لما يتقاطع انترسكت اللي انا ملونها بالاصفر دي، انترسكت مع الاجريجيت اكسبنديتشر، الانفاق الكلي. هيبدا بقى هنا يشرح حته بلو واباف. يعني لو الجي دي بي كان بلو، فده هيبقى في ضغط ان هم يعلوا الجي دي بي بتاعنا. تمام. طبعا والعكس لو كان هو اباف، طبعا دي ما بتحصلش، قلت ان هي بتكون قليل جدا، هيبقى في بريشر ان هم يخلوه يرجعوا الجي دي بي عشان يوصل لمنطقه الاكليبريم او التعادل. طيب النقطه اللي بعد كده بيقول لي when saving is the only withdrawal، يعني لما يكون الادخار هو الحاجه الوحيده اللي بنعمل بيها withdrawals. لو نفتكر السيركل فلو كان عندنا 3 حاجات بتعمل withdrawals و3 حاجات بتعمل انجكشن. كان واحده من ضمن الحاجات دي كانت السيفنج. السيفنج من الحاجات اللي احنا بتعمل withdrawals من السيركل فلو. فهنا بيقول لي لو السيفنج بس واحد من الحاجات اللي بتعمل withdrawals، اذا الانفستمنت لازم يكون only one هو اللي بيعمل انجكشن. تمام. وقلنا منطقه التوازن لما يكون الانفستمنت equal السيفنج. هيبدا بقى يدخل لي على السمبل مالتبلاير. ايه فكره السمبل مالتبلاير؟ مديني هنا الجراف منطقه التوازن الاجريجيت اكسبنديتشر او الواي ايكوال الاجريجيت اكسبنديتشر. هنا دي منطقه التوازن، ادي الخط بتاع 45 درجه، وادي الاجريجيت اكسبنديتشر، وهنا دي منطقه التعادل او التوازن. طب ايه اللي حصل هنا؟ حصل شيفتنج لايه؟ للاجريجيت اكسبنديتشر. الاجريجيت اكسبنديتشر حصل له شيفتنج تو اباف. فايه اللي حصل؟ منطقه التوازن اتنقلت من هنا بقت هنا. دي منطقه التوازن الجديده من اي 0 لاي 1. وايه اللي حصل برضو؟ لو نبعد دي كده شويه هنلاقي ان الواي 0 حصل لها تشينجينج، زادت. ايه الواي دي؟ اللي هو الريال ناشونال انكم. معنى كده ان الانكم بتاعنا زاد. طب زاد بسبب ايه؟ السمبل مالتبلاير اللي هو المضاعف البسيط. وده اللي تشينجينج او الدلتا ايه ده هو عباره عن التغير اللي حصل في الاكسبنديتشر او الاستهلاك بتاعنا. جميل. ندخل على الجزئيه اللي بعد كده. السمبل مالتبلاير هيبدا بقى يشرح لي يعني ايه كلمه سمبل مالتبلاير. نفس الفكره اللي احنا كنا بنتكلم فيها. An increase in the autonomous component of desired aggregate expenditure increase the equilibrium GDP by a multiple in the initial increase. يعني الزيادة في ال desired expenditure في أو ال aggregate expenditure، الإنفاق أو الاستهلاك الكلي، بتزود الجي دي بي عن طريق المالتبلاير. طيب التوازن الجديد حصل فين؟ ذا انيشال اكليبريم او التوازن المبدئي كان عند اي 0. لما الاي اجريجيت اكسبنديتشر 0 عملت انترسكت او تقاطع عن ال 45 لاين ديجري. طيب الزياده بقى، الزياده في الاتونوموس اكسبنديتشر اللي هي بتعادل دلتا اي. شيفت، عملت شيفتنج، انتقال للاجريجيت اكسبنديتشر من AE0 ل AE1. Because desired spending is now greater output, production and GDP will rise. منطقي. بما ان desired expenditure now هو دلوقتي الانفاق بقى اكتر من الاوتبوت، لازم ان الجي دي بي يحصل له هو كمان يزيد عشان يوصل لمنطقه التوازن. اذا الاكليبريم هيحصل لما يكون الجي دي بي رايز تو باي 1. ده طبعا بيشرح السكادول او الجراف اللي كان قبل كده. Here is desired expenditure E1 equals output Y1. ادي مثال رقمي. rounding of spending، عدد المرات بتاعه الانفاق، وده الانكريز او الزياده في السبندنج. هنا كنا فاكرين ان المارجنال propensity to consume كانت ب 8 من 10، فهنا ضرب ال 100 في 8 من 10 ادتنا 80. هيضرب ال 80 في 8 من 10 تدينا 64، وهكذا لحد 5.7. طيب ده الكاميوليتيف. الكاميوليتيف ده جابه ازاي؟ 100 زائد 80 180.
180 و64 244 وهكذا هيوصل ل 5. اذا هو كان بادئ اصلا ب 100، ادي الانيشال انكريز كان ب 100، وصل للكاميوليتيف توتال ب 500، اذا المضاعف هنا هيكون بخمسه. تمام. ده فكره برضو المضاعف، يعني الكاميوليتيف سبيندنج توتال كان ب 100 ووصل ل 500، وده السبيندنج او عدد المرات، عمل 20 مره. هنا برضو بيقول لك ان الاسامبشن او assuming ان المارجنال propensity to spend كان ب 8 من 10، اذا ان والناشونال او الانيشال انكريز كان ب 100. those receiving 100 يورو in income spend 80، هيضرب ال 100 في 8 من 10 تدينا 80، يضربها تاني تدينا 64، يضربها تاني تدينا 51 و2 من 10، وهكذا. اذا المالتيبلاير وصل ل 500 وهو كان بادئ ب 100، يبقى المالتيبلاير في الحاله دي هيكون بخمسه. طيب، اخر جزئيه بيقول لي ان الاكشوال جي دي بي، كنا فرقنا ما بين الاكشوال جي دي بي بوتنشال جي دي بي. لو حد مش فاكرهم، ده كان في اول جزء، الفرق بين الاكشوال جي دي بي والبوتنشال جي دي بي والجي دي بي جاب. طيب، بيقول لي الاكشوال جي دي بي اباف بوتنشال لما يكون الاكشوال الحالي اعلى من البوتنشال او الاكسبكتد او المتوقع، ده بيديني حاجه اسمها الانفليشن او التضخم. هنبتدي نشرح يعني ايه انفليشن في المرات الجايه. طيب، لو كان بيلو، يعني لو كان الجي دي بي اقل من البوتنشال، هيديني حاجه اسمها لوس او unemployment اللي هي البطاله، وهيعمل لي لوس للاوتبوت. اخر حاجه خالص بقى اللي هي الكي اسامبشنز او الافتراضات اللي احنا اشتغلنا بيها على الموديل دي في شابتر 16. بيقول لي للتبسيط for simplicity we aggregate all industrial sector. خلينا كل الاندستريال سيكتورز كحاجه واحده بس. تمام، يعني لو انت بتقرا من الكتاب هتلاقيه بيقول لك ان كل الاندستريال سيكتورز هنا بيفترض ان هي واحد 1، ده للتبسيط. So the economy produces only one type of output good، يعني الايكونومي كله او المجتمع ككل او الاقتصاد ككل بينتج وحده واحده او سلعه واحده من السلع. طبعا ده مش موجود في ريال وورلد، ولكن ده زي ما قلنا للتبسيط. We explain determination through major expenditure، والكاتيجوريز بقى بتاعتنا كانت الكونسومشن او البرايفت كونسومشن، الاستهلاك الخاص، الانفستمنت، والجفرمنت كونسومشن، والنت اكسبورتس. طبعا احنا في الموديل بتاعتنا ديت اتكلمنا على الكونسومشن وقلنا الانفستمنت ثابت. بكده نكون هنا شابتر 16. يعني كنصيحه، لو الجزء ده مش مفهوم حاول انك تعيد تسمع الفيديو مره واثنين. اعتقد كل مره هتسمع فيها الفيديو هيضيف لك حاجات عن المره الاولى. لو الفيديو عجبك، ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب عشان يوصلك كل جديد. شكرا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.